خفيفه. العام الماضي عند اصابتك قالوا بزاف ناس باللي زعما مش خلاص عليه البالون، صح؟ راني قدامك وراني نهضر معك، كان خلاص عليا. قالوا، سمعت بالحكايه. Bien sûr، mais انا قلت لك انا joueur نحب les challenges. Soit في football، soit في الاصابات تاعي، دائما نحب les titres، نحب نربح، نحب نعاود نولي. اقصائك من المنتخب الوطني خلى بما فيها علي بن شيخ والجميع هنا، ولا الجميع يعني تضامن معاك على هذاك الاقصاء من المنتخب الوطني، حتى في الملاعب وانت تلعب، je pense que ماهوش يسبوك دوكا، كاع يقول لك عندك بلاصه. نشكر فريق تاع العاصمه، نشكر الانصار تانيك اللي دائما معايا يساندوني في الناحية هذه، نشكر تانيك الانصار، تانيك الشعب الجزائري، بالاضافة الى اللاعبين السابقين على راسهم علي بن شيخ، هضر عليك في كل مره. على هذيك انا تفاجات من la déclaration هذيك اللي بس parce que قلت هذا chaque fois يديفوندي عليا. Non، ماشي قضية défendre، انا ما نكذبش عليك، انا واحد كي يكون correct و objectif، j'accepte la critique. انا ماذا بيا يقول لي غدوك غلط باش نتقدم، لو كان ما تكونش la critique ما واحد الانسان ما يتقدمش. يقول لك تزعف على واحد اللي تحبه، ما تزعفش على واحد اللي ما على به. ما انا كيما la preuve، هذا ال jeune اللي هضر على ال football algérien ما نهضرش عليه، mais زعف على واحد اللي نعرفوا اللي mais باش تكون la critique correcte، y a pas problème، باش نتقدم في المستوى تاعي. هل صحيح انك بعد لقاء بلعب